Et bonsoir à tous, معكم طارق بن عمار. اليوم باش نبداو نصلحوا في الدوفوار الالغوريثميك والبروغراماسيون تاع الباك انفورماتيك سيسيون 2019 سيسيون برينسيبال. باهي دونك نبداو بالكيستيون الاولاني بلوتو ليكزارسيس الاول. دونك اول حاجه عطاك اون فونكسيون ريكورسيف اسمها كوا. الفونكسيون هذيا تاخذ دو بارامتر غير ا و بي. اول بروبوزيسيون عطاها لك باش تقول لي تيب نتاع الروتور نتاعك تاع الفونكسيون اللي هي البارتي هذه بوانتيي. دونك الفونكسيون بويسك تاخذ في دو ريال وترجع لهنا ريال، ترجع في ا دونك ترجع ريال. دونك الريبونس نتاعنا باش تكون بي هي هذه. من بعد قال لك كونديسيون داغي نتاع التريتمون ريكورسيف نتاعك وقتاش تقف الفونكسيون، تقف وقت اللي يدخل في السي. دونك نعرفوا في الكور نتاعنا اللي اون فونكسيون ريكورسيف s'arrête lorsque la fonction تاخذ اون فالور. دونك اوتوماتيكمون مادام خلوا قال لك كونديسيون داري دونك الكونديسيون هي سي. دونك البارتي الاولانيه هي سي. من بعد كيستيون اللي بعده بروبوزيسيون بلوتو اللي بعد attaque a égale à 9 ou b égale à 12. قال لك شنو le résultat retourné par la fonction quoi. donc tout simplement ناخذ نعمل لابيل نتاع الفونكسيون نتاعي دونك quoi خاطي راهو خايب ما بين 9 و 12 ونعمل ليكزيكسيون. ليكزيكسيون معناها نجي البارتي الاولانيه لهنا ونقول له سي ا موان بي سوبيريور او ايغال ا 0 باش يدخل في التريتمون نتاعو. 9 موان 12 تعطيني موان 3 دونك موان 3 ماهيش سوبيريور ا 12 اوتوماتيكمون باش ندخل في لابيل اللي هو في السينون. دونك الفونكسيون رسوا اف ام كوا هذايا ليكزيكسيون مانويل تاع موديل ريكورسيف نتاع بي و ا معناها تولي 12 و 9. Donc 12 moins 9 c'est 3, 3 supérieur à 0, donc automatiquement يرجع 12. donc هذه الفالور الصحيحة نتاعنا نكتبو هوني ب. آخر كيستيون قال لك شنو هو الرول نتاع الفونكسيون بي بي سي ام ولا بي جي سي دي ولا ماكسيموم. دونك بي جي سي دي ما تكونش، بي بي سي ام كيف ما تكونش، دونك تكون كان الماكس. دونك هذه بارتي سي نتاعنا. تعديو ليكزارسيس اللي من بعد. باهي ليكزارسيس اللي من بعد عطاك كورب وعطاك فيها سيرفاس هذيك قال لك ايكال 1. دونك ديما اقرا ليكزارسيس نتاعك ما تتفجعش كي ترى دي كورب، راهو ماهوش مات اما راهو ماتيير نتاعنا ديفلوبي على المات دونك هي ايفولوسيون ماتيماتيك ديجا. باهي دونك نبداو بليكزارسيس. قال لك لا فيغور سي دوسو représente la courbe de la fonction f définie par f de x égale à 1 sur x sur l'intervalle 0 plus l'infini les deux ouverts. donc étant donné que l'intégrale que l'intégrale من A لل 1 من 1 plutôt لل A نتاع 1 sur x يجي inférieur à 1 إذا كان ال A inférieur à E égal à 1 كان ال A égal à E supérieur à 1 كان ال A égal à supérieur à E. معناها السيرفاس assurée هذه اللي عندي ما تكون égal à 1 exactement كان وقت اللي ال A égal à E. نورمالمون هوني واضح. زيد قال لك هو من بعد باهي قال لك رانا احنا باش نحسبوا ليكواسيون اللي ديليميتي من هذوما الزوز فهمني. قال لك فاري سولون لا فالور نتاع لابسيس ا لا سيرفاس اشوري هكا في الفيغور الاولى. قال لك لا سيرفاس est égale à 1 lorsque la valeur de a est égale à nombre نتاع ال اللي هو e. دونك عطاك ان الجوريثم. الالجوريثم هذاك باش تكملوا الالجوريثم اللي عندنا كالكول دار هذا تاع كالكول دار. كي نحكي على كالكول دار عندي سوا ميثود ريكتانجل سوا ميثود ترابيز. ميثود ريكتانجل فما اغوش ودروات وميليو. تفرق كان وقت اللي ليكس يسينياليز تصير لينيسياليزاسيون بلوتو في الوحده الاولانيه في اول انستركسيون. معناها اكس سوا باش يكون ايكال ا معناها اكس رسوا ا نعاود نكتب لك سوا اكس رسوا ا سوا اكس معناها ا اذا كان ميثود نتاع ريكتانجل سوا اكس بلس اش في الكام نتاع ريكتانجل ادروات
soit x plus h sur 2 في الميثود نتاع rectangle milieu. باهي. دونك هذوما الحاجات اللي تبدل. هو اش قال لك لهنا؟ قال لك راهو ريكتونجل ا غوش. ديجا حطك في اثنين. ريكتونجل ا غوش ياخو ا والا ياخو بارامتر ا. اش معناها؟ معناها ياخو هذا اللي هي 1. دونك اوتوماتيكمون ليكس رسوا 1. دونك هذه الريبونس الصحيحه الاولانيه. من بعد الفونكسيون نتاعي لهنا ديما نكتب اس رسوا اس بلس اف ان اف دو اكس. احنا هكا نخدمو الريكتونغل. وكان ترابيز نزيدوها بلس اف ان اف تاع اكس بلس اش ولو تو نقسموه سور 2. هما دو ميثود ساهلين معناها حفاظه يتعاودوا ما يتبدلوش. احنا لهنا عندنا ريكتونغل دونك البارتي هذايا ما عادش عندنا منها نحيوه. دونك نحينا البارتي هذيك باش يقعد لي اف ان اف دو اكس. دونك اف دو اكس نتاعي قال 1 سور اكس. دونك الريبونس الاولى هي صحيحه. سينو في الاخر سيرفاس ديما تاخو اس فوا اش. دونك لهنا باش نحط سيرفاس تاخو اس فوا اش. معناها سوا تضرب فوا اش لهنا الفوق سوا خليها لهنا. باهي. من بعد اش قال لك؟ الكيستيون الثاني قال لك en faisant appel à la fonction surface, écrire un algorithme d'une fonction calcul a n permettant de déterminer une valeur approchée du nombre de LRE qui correspond à une valeur de la surface proche de 1 avec une précision 10 à la puissance moins 4. قال لك notez bien, on pourra calculer le nombre d'LRE en variant l'abscisse A par PAM تاعنا 10 à la puissance moins 4. باهي. اش معناها؟ معناها انا باش ناخذ نحسب الفونكسيون نتاعي بالا اللي هو عندي، نحسب السيرفاس هذيك ونشوف اسكو السيرفاس هذيك كان اكبر من 1. انا ديما نحب نعمل اون سيرفاس ابروشي للفالور 1، نحب نقرب لل1، نحب نعرف بالضبط في انا او الفونكسيون نتاعي تعطيني سيرفاس ايكال 1. دونك شنو باش نعمل؟ باش نقعدوا سوا اون فاري الا نتاعنا، سوا نزيدوه البا سوا نقصولو البا. دونك شنو اللي باش نعملو بالضبط؟ نمشي لهنا نعمل فونكسيون ديف اف ان كالكول، نعطي ا تيب ريال و ان دو تيب اونتي وباش نرجع ريال. نحسب. دونك انا باش نعمل؟ انا ما نعرفش اسكو الا نتاعي هو صحيح ولا لا. دونك اوتوماتيكمون ما نبداش نخدم بريبيتي، نولي ديريكتومون نخدم بالطونكو. شنو نقول؟ طونك لا بي اس لا فالور ابسولو ما بين فونكسيون سيرفاس بالا اللي عندي و ان نقصلها 1 تكون سوبيريور 10 على بويسونس موان 4. شنو باش نعمل بالضبط؟ باش نجي نتستي كان السيرفاس هذيك كي نحسبها كانت تفوت الان معناها باش نقص في الان، كان ما تفوتش الان معناها باش نزيد في الان. دونك كان الفونكسيون surface A ou N supérieur strictement à 1, alors A reçoit A moins 0,001 اللي هي البان تاعي. sinon A reçoit A plus 0,001. Ainsi, pas tant que كي ناقف فونكسيون كالكول ياخو اخر ا تحسب. دونك ما عندنا حتى شي باش نديكلاريوه. هذايا هو ليكزرسيس الثاني نتاعنا. دونك نتعداو ليكزرسيس 3. دونك ليكزرسيس 3 قال لك une fraction de la forme a sur b est dite irréductible lorsqu'on peut plus la simplifier. دونك ما عادش تنجم تزيد simplifier. mathématiquement
une fraction A sur B est irréductible si le PGCD est A ou B égale à 1. معناها extension premier entre eux. Ainsi, pour rendre une fraction A sur B irréductible, معناها احنا باش نردوها irréductible توا, on divise le numérateur ou dénominateur sur dénominateur sur fraction تاع le PGCD AB. Soit fraction point date, un fichier d'enregistrement contenant des fractions représentées chacune par deux champs, عندي النوم والدينار اللي هما deux entiers يمثلوا لي numérateur et dénominateur. باهي. On se propose de créer puis d'afficher un fichier d'enregistrement intitulé irréductible.date qui devra contenir pour chaque fraction du fichier la fraction irréductible correspondante. معناها كل fraction باش ناخذها لازم نردها irréductible. Le travail demandé écrire un algorithme d'un module permet de remplir puis d'afficher le fichier irréductible.date comme expliqué ci-dessus. Notez bien que le candidat n'est pas appelé à remplir le fichier fraction. Les fichiers fractions irréductibles ont la même structure, معناها 12 fichiers d'enregistrement فيهم num ou dénom. Il est possible d'utiliser la méthode de la division. Alors قال لك il est possible. معناها il est possible معناها وقت اللي تستعمل une autre fonction اللي هي مثلا البي جي سي دي بالميثود تاع الديفيرونس راه ما عندك حتى مشكل. معناتها سي با اوبليغاتوار. وعطاك الفونكسيون كيفاش تخدم. دونك قال لك الكالكول نتاع البي جي سي دي لهنا diviser A par B pour obtenir reste R. كان الار ايكال à 0 راهو البي جي سي دي نتاعك B اللي هو اخر واحد قسمت عليه. سي ريست ديفيرونت 0 نقعد نعاود في لي زيتاب حتى لين الريست تاعي يوصل 0. لي زيتاب هما شنو؟ remplacer A par B معناها البي باش تصبو في الA والار باش تصبو في الB. قال لك donner une déclaration pour chaque nouveau type utilisé. معناها تعمل TDNT نتاعك. دونك بروك سمعنا تريتمون var ديما var على الفيشي. عندنا الفيشي الاول والفيشي بلوتو الثاني اللي هما تيب فيش. الفيشي الاول معبي حاضر مانيش باش نعملوا له حتى شيء. الفيشي الثاني تنجم في وسط الخدمه تاسوسي وتركريه ولا تحسبوا اللي هو اسوسيي au niveau du programme principal. Donc je prends un F2 par exemple, c'est de point slash reduct point date ونعمل recréer الفيشي هذاك. troisièmement باش نبدا نخدم تو باركوري الفيشي نتاعي. دونك اوتوماتيكمون الفيشي عندي معبي جوست نحلو. فهمتني؟ اللي يعمل لاسوسياسيون ينجم لهنا يولي يعمل لاسوسياسيون تاع الفيشي زاد الاخر وتحلو مش تعمل له ريكري. ولي نعمل اسوسي نتاع الفيشي الاول اللي هو جو بونس اسمه فراكسيون بوان دات الفيشي الاول. تو باش نبدا نخدم. دونك باش نبدا نباركوري في الفيشي نتاعي وكل مره نهز منه انرجسترمون والانرجسترمون هذاك نردو irréductible ونصبو في الفيشي الاخر. دونك tout simplement tant que non un fichier 1 fait نقرا من الفيشي lire الفيشي الاول x ومن بعد ناخذ الاكس هذاك نحسب البي جي سي دي على روحي وناخذ الاكس بوان نوم نقسمه على البي جي سي دي وكيف كيف الاخر. دونك x بوان نوم reçoit x point num div la fonction pgcd ما بين x point num و x point denom. نفس الحكاية نعاودها في ال x point denom.
دونك هكا حسبتهم سي بون مريقلين نولي نكتبو في الفيشي الاخر écrire في الفيشي الثاني نتاعي اكس مش اكس بوان نوم ومش اكس بوان دينا اللي يحب فرد موديول يعمل لافيشاج خاطر هو قالك باش نافيشيه دونك écrire le résultat est x.num sur x.num هكا انت افيشيتو دونك تجي لهنا تو سامبلومون تعمل كونكور وتسكر لي دو فيشي نتاعك على روحك ترمي F1 F2 دونك نكمل الترقيم نتاعي 5 6 7 un traitement ومن بعد تمشي تكمل تخدم الفونكسيون نتاعك دونك باش ناخذ كولور اخر نجي لهنا نكمل نخدم الفونكسيون نتاعي الفونكسيون نتاعك ساهلة على الاخر بي جي سي دي تنجم تخدمها ميم حتى ريكورسيف تكون لك اسهل بي جي سي دي entre A et B اللي هما deux entiers رجعلك un entier récursivement هو ديجا قالك si le A mode B معناها الريست نتاعها égal à 0 alors بي جي سي دي نتاعك باش ياخد اخر واحد اللي هو B sinon fonction PGCD elle prend un appel اللي هو fn PGCD قلنا قبيله قلنا في بلاصه A نعيطوا ل B في بلاصه ال B نعيطوا بالريست اللي هو A مود B A PGCD وما تنساش لي تابلو لي ديكلاراسيون اللي هو قال لك عليهم في الكيستيون في قبل ما يبدا الدوفوار باهي تابلو ديكلاراسيون جي لهنا عندي تي دي ان تي و تي دي يو باش نعملهم دونك عندي كولون برك اسمها تيب نحط فيها لونجسترمون نتاعي c'est un enregistrement فيه نوم ودينام هما دو زونتيي فان الفراكسيون نتاعك ولهنا فيش الفيشي نتاعك إيكال فيشي لو فراكسيون وما تغلطش تحط تاي ماهوش تابلو باهي سينون التدريب نتاعك نمشي نعمل هوني التدريب التدريب نتاعي استعملنا إكس اللي هو فراكسيون واستعملنا فونكسيون بي جي سي دي دونك هكا كملت ليكزرسيس الثالث باش تبدا البروبليم نتاعك نرجعو نقراو البروبليم تاعنا تزيد تفهمو خير جو بونس دوفوار الجاي نكتب لكم ديريكتومون نكتب ونقعد نفسر ça sera mieux خير ما نتعرف donc parmi les méthodes de chiffrement utilisées utilisant un mot clé en cite celle décrite ci-après qui permet de crypter un message ne dépasse pas 18 caractères est formé uniquement par des lettres majuscules, minuscules, des chiffres et des espaces. معناها فيه que des lettres minuscules, chiffres ولا espaces. ديما لهنا هذوما سطرهم كيما انا عملت علاش خاطر هذوما ce sont des conditions. Donc on est à des contraintes de saisie. قالك l'étape الاولانيه remplir aléatoirement une matrice carrée M1 de dimension 6 x 6 par
toutes les lettres alphabétiques minuscules ainsi que les chiffres. Notez bien les indices de la ligne, des lignes et des colonnes de la matrice, ce sont des lettres. معناها باش ديكلاري انت الماتريس نتاعك الانديس نتاعها من الA حتى الF وكيف كيف في لي كولون. الفاز الثانية اللي هي l'étape الثانية générer un message intermédiaire اسمه message I en concaténant les résultats du chiffrement de chaque caractère du message interne. Le résultat d'un chiffrement d'un caractère est la concaténation de l'indice de la ligne et l'indice تاع الكولون. معناها ناخذ l'indice تاع الليني والindice تاع الكولون نلصقهم في بعضهم. وهذه نفس الميثود جات في باك براتيك ديجا صلحناه خدمناه احنا موجود معناها ديجا على الشين نتاعي. وين وقفنا دونك؟ باهي قال لك لان الكاركتير اسباس ne sera pas chiffré معناها الكاركتير اسباس باش تخليه. من بعد l'étape 3 remplir une deuxième matrice M2 de taille 7 x 6 en mettant dans la première ligne les lettres du mot formé de lettres majuscules معناها الليني الاولى اللي نحط فيها 6 لتروات اللي عندي بتاع المو كلي اللي هما باش يكونوا en majuscule. Le reste des lignes تاع الميساج نتاعي caractère par caractère en commençant de la première case de la deuxième ligne. Donc notez bien, chaque case vide de la matrice M sera remplie par le caractère espace. Je بعد كي تقرا l'exemple تفهم. باهي نكملوا l'exemple اللي عندنا. Donc l'étape الرابعة trier les éléments de la matrice de la première ligne de M selon un ordre alphabétique croissant, sachant que tout déplacement d'un élément entraîne le déplacement de tous les éléments de la colonne correspondante. قال لك رتب لي الليني الأولانية ريت هذه الليني الأولى باش نرتبوها. الليني الأولى برك ريت لهنا يحكي على الليني الأولى برك. أما أي ديبلاسمون نتاع إيليمون يعمل لك ديبلاسمون دو تو لي زيليمون الأخرين تاع الكولون هذيك. اش معناها؟ معناها احنا كي نشوفوا الحروف هذوما الحروف هذم أصغر حرف فيهم هو أ. دونك الأ هذا باش يتبدل للكاز الأول. كي باش يتبدل الأ للكاز الأولانية الليني هذه الكل الكولون بلوتو هذه الكل تهز معاه. دونك هذاك علاش نلقى اف ا او سي موجودة لهنا. دونك l'étape الأخرى cinquième étape concaténer les lettres de la matrice M2 colonne par colonne. On commence la première colonne et sans considération des éléments de la première ligne. Donc أول ligne ما ناخذهاش. عاد نفسر لك les étapes اللي باش يصيروا. أول حاجة الماتريس هذه باش تتعبى aléatoirement بحروف وبدي شيفر. الحروف يكونوا مينيسكول. من بعد l'étape الثانية شنو باش يصير؟ باش نعملوا شيفرمون نتاع الميساج نتاعنا. احنا عندنا ميساج قريناه اللي هو هاو بروموسيون باك 2019 وعندنا مو كلي نتاعنا شاز. باهي الميساج هذاك بروموسيون ناخذ البي اللي هي الاولانيه نمشي نلوجها في الماتريس نلقاها لهنا. شنو ناخذ الانديس دي و ا نتاعها نلصقهم في بعضهم هاكا دي ا. من بعدها ار اف بي هاي اف بي انسي دو سويت. نكمل نمشي نشوف الاو نلقاها ا سي هاو ا سي هاي الاو. نكمل الميساج نتاعي هذا الكل لي زيسباس ما يصيرلهمش حتى كريبتاج يقعدوا لي زيسباس. من بعد ليتاب الثالثة باش نحط في الماتريس في الليني الأولانية المو كلي نتاعي والباقي هو الريست نتاع الميساج اللي هو هذو. باهي ساشون كو الريست نتاع الميساج كان شفت لهنا يوفى ب اف اف اور كو اف اف لهنا وفات هوني. دونك فما دي زيسباس باش يتزادوا. دونك يلزم الميساج نتاعي يكون قابل للقسم على 6. علاش؟ خاطر تاي الماتريس نتاعي فيها 6. باهي من بعد نعمل التري كما قلنا يخرج تري. بعد ما يخرج تري اخر ايتاب نعملها نمشي ابارتير من هنا وانا هابط كل مره نهز الحروف اللي موجودين. اش معناها؟ باش نهز اف ا او سي او اللي هما هم اف ا او سي اف بلوتو. بعد دي بي انسي دو سويت هي هاي. وشنو قاعد نكمل هكاك حتى اللي نوصل لاخر كولون موجود.
دونك ترافاي دوموندي ديما نقول لك اقرا وعاود ترافاي دوموندي ورانا ماناش نتعبوا فيكم كي نقول لك اقرا دوفوارك. ترافاي دوموندي شنو عندنا؟ On se propose d'écrire un programme permettant de saisir un message ne dépasse pas 18 caractères ما يفوتش 18 باش يكون قابل للقسمة على بعد معناها كي نخدم به et formé uniquement par des lettres minuscules ou des chiffres ou des espaces. Saisir le mot-clé فيها 6 ويكونوا majuscules. Crypter le message نتاعي selon la méthode chiffrement اللي عندنا. قال لك نوتي بيان راهو لي نوتي بيان باهيين على الاخر. On dispose d'un module اسمه on dispose معناها عندنا مش احنا نمشيو نخدموه راهو عندنا حاضر. Module اسمه initialisation M1 qui permet de remplir aléatoirement le matrice carré نتاعي par les chiffres. ولهنا يزيدك قال لك le candidat peut appeler dans sa solution sans le développer من غير ما تخدم. اخر حاجه باش تافيشي لي الميساج اللي هو هذا. داكور دونك نبداو في الخدمه نتاعنا. نبداو نصلحوا مع بعضنا في البروبليم. دونك دو بريفيرونس نكتب لك هكا سا سرا ميو. دونك الاسم نتاعو باش نسميه باك 2019. نحط اول ايتاب عندنا للعباد اللي ديما تتماوش تبداش بالعكس انت حر. بروسيدور initialisation تحب تبدا بالعكس هكا ولا تحب تبدا من الريزولتا نتاعك. دونك فما برشا ديما يخليو البروبليم للاخر معناها البروغرام برينسيبال. انا ننصحك تنجم تبدا فيه من الاول معناتها ما عندكش حتى مشكل ولا يخدم على برويون ديما يخلي له بلاصتو. باهي اول حاجه باش نعمل انيسياليزاسيون اللي هي البروسيدور اللي عطاها لي حاضره تعبي لي الام 1. بعد من الام 1 باش نمشيو نحنا نعبيو الميساج نتاعنا نعمل بروسيدور باغ اكزومبل كيما نقولوا بروك سيزير ميساج نعطيها الميساج تعبيه و كلي نعمل بروك سيزير كلي نعطيها الكلي تعبيه. دونك من هذوما الزوز هاهم لي زيتاب اللي عندنا. دونك ليتاب الثانيه باش نجينيري الميساج اي ابارتير من الميساج هذاك من الماتريس الاول. دونك ميساج اي منين جاني من بروسيدور رامبليغ مثلا ميساج اي نعطيها بالفار ميساج اي نتاعي تعبيه نعطيها الماتريس الثانيه اللي باش تاخذ منها والميساج اللي باش تاخذ منها بلوتو سامحني الماتريس الاولى. بعدهم هما شنو باش يصير بالضبط؟ نمشي نعبي الماتريس الثاني. دونك M2 procédure remplir M2. ال M2 نتاعي منين يمشي يتعبى. دونك l'étape هذايا ال M2 باش يتعبى بارتير من الميساج اي. ميساج اي والليني الاولانيه بالكلي. دونك باش نعطيه M2 ميساج اي وكلي. واخر حاجه اللي هي بون الماتريس الثانيه باش تصير عليها بروسيدور تريي نعطيه M2 وانا نعرف ليتا نتاعها وقبلها بعدها هي ريزولتا بعد ما يصير تري ايجالا مثلا écrire باش نرجع شين برك انا فونكسيون شيفري مثلا نتاع M2. دونك هكا البروغرام تاعنا كمل. هاي البروغرام برينسيبال نتاعنا كمل امورنا واضحه. باش تمشي تعمل تي او تي دي ان تي نتاعك. دونك شنو عندنا لهنا؟ ناخدو تيب باش نبداو نخدمو على رواحنا. دونك لي تيب عندي لي ماتريس نتاعي بون انا مكرنيش
سكرته هكا نجم ناخد التيب الأولاني الماتريس الأولى، خاطر لي دو ماتريس ماهمش كيف كيف، واحدة فيها 6 وواحدة فيها 7. سينو إذا كان تحب تعمل ماتريس واحدة وتحط 7 والأولانية تعبي على روحك وتحط جوست دي كاركتير. باش نرجع لك التصويرة تشوف الماتريس هذيا خاطر من الأ للإف، فهمت؟ الماتريس الأخرى بالنوامر عادية ما عندكش مشكل. دونك نجم ناخذ الماتريس الأولى نكمل نخدم عليها. الماتريس الأولى هي تابلو من الانديس A للانديس F دو كاركتير. الماتريس الثاني كيف كيف تابلو من الأن عندي 7 ليني، من الأن عندي 6 كولان دو كاركتير. دونك هذوما لي دو تيب اللي عندنا معناها، سينو ما عندناش لا فيشي لا حتى شيء. باش ناخذ اليوم تاع اوبجي ناتور تيب. بيان سور انت تدفع باش تحط الرول نتاعك. دونك نبدا باللي تيب. عندي ميساج وميساج اي، وعندي الكلي. هذوما سون دي شين. بيان سور انت كل واحده تحطها في ستار وتكتب تحتها شين، هذاك هو العذاب اللي تعيش فيه. سينو عندي ام 1 ماتريس الاولى، وعندي ام 2 ماتريس الثانيه نتاعي. دونك هذوما اللي بريفيو استعملناهم، ما زلنا حتى شيء اخر. باهي نبدا توا على روحي في لي موديول. لي موديول انيسياليزاسيون مانيش باش نخدمو، دونك باسكو هو قال لك. باش نهبط لهنا كل مره نكتب موديول ونحطو في بلاصتو. دونك زيرو ديف بروك سيزير ميساج بار ميساج شين. بريميرمون باش نبدا نعمل ريبيتي écrire. شنو نقول donner un message. الميساج هذاك نقراه ومن بعد جوسكا بويسك انا باش باركوري الميساج نتاعي، معناها كل حرف يلزمني نشوفه. خاطر لهنا ديما نلقى الاشكال مع الباك اب عندهم مشكله، يغلط يجي يعمل لك لهنا يكتب لك ميساج دو اي. راهو اي لهنا ما نعرفوش شكون، يلزمني نوتخ جوجل فيها الاي على روحه باش نجم نخدم بيه. علاش؟ كي نقول لك انا اسمك محمد ماهوش ابارتيان للأ زد، راه ما نقولش ا بي سي دي وبعد نلقى محمد، لا، راهو كل حرف من اسمك ابارتيان للأ زد. دونك يلزمني باركور باش نعمل اون فونكسيون فيريف نسميها فيريف ميساج باغ اكزومبل، اللي هي بيرمي دو فيريفي الميساج وترجع لي. معناها لهنا نكتب ايكال فري ولا مش مشكله، معناها تنجم ما تكتبش ايكال فري، سي كيف كيف. ومن بعد فان سيزير ميساج. دونك لهنا توا تمشي تعمل على روحك الفونكسيون زيرو ديف اف ان فيريف ميساج، نعطيها ميساج ولا نعطيها شين ترجع لي، نعطيها شين ترجع لي بوليان. بريميرمون باش نجي نحط الاي يبدا انيسيالمون من الان. دوزيامون نعمل ريبيتي
نقولو B reçoit يلزم كل CH2I dans soit قالك des lettres minuscules معناه ما بين ال A minuscule حتى ال Z minuscule soit des chiffres من 0 ل 9 soit espace. دونك اش معناها B reçoit CH2I هذايا حاجة بوليان كي يقولك CH dans الانترفال معناها كان موجودة في الانترفال هذاك البي ياخو فري سينون البي ياخو فو وفي كلتا الحالات الاي باش يقدم اي بلس ان. نقعد نقدم الحروف الكل جوسكا عندي حلين سوا الاي نتاعي فات لونغور نتاع الشين و بيان الفاريابل بوليان نتاعي يقالا فو معناها عندي غلط. كي نقف تروازيامون فيريف ميساج ياخو لا فالور بي. quatrièmement un vérif les TDO et ainsi de suite من بعد نزيدها. هذه نفس الحكاية باش نعملها مع الكلي نهزها كوبي كولي نفس الحكاية مع الكلي. دونك لهنا باش نبدلها سيزير كلي لهنا باش نقولو دوني ان مو كلي نقراه فاريابل نسميها كلي فيريف كيف كيف. دونك في الفيريفيكاسيون نتاع الكلي قالك فيه في الفيريفيكاسيون انا باش نعمل فيريف كلي اي او ميم طون اللونغور نتاع الكلي هذاك لازم يقالا 6. دونك لهنا في الفيريف نتاع الكلي جوست باش نشوفو ابارتيان ل A Z ماجيسكول هذايا هو شنوا يحب معناها سو سون دي ليتر ماجيسكول با بلوس. دونك لهنا جوست فيريف كلي كيف كيف لهنا. باهي هذايا توا الخدمة نتاعنا نتاع الزوز الأولانيين من بعد نعملو لهم التديو نتاعهم انسي دو سويت. معرفتش هذايا جو بونس جات صغيرة شوية مي مش مشكل. باهي دونك الموديول الأول مخدوم الثاني والثالث تخدمو توا باش نمشي للرومبليساج نتاع الميساج إي. ميساج إي معناها أسهل طريقة تنجم يا تخرج فونكسيون يا ما تلوج في وسط الخدمة معناها فيرو يا مجور. شنو باش نجي نعمل هنا كيف كيف زيرو ديف كلاك رامبلير ميساج إي var ميساج إي شين لازم ديما بالفار. واش عندنا آخر احنا زدنا الام ان اللي معبية والميساج. دونك الام ان اللي تيب مات ان والميساج نتاعي اللي تيبو زادا شين وما نحطوش مع الاولانية باش ما يوليش بالفار. باهي توا بريميرمون باش نبدا نخدم على روحي. شنو باش نعمل باش نباركوريو باش نعملو شين اخرى احنا فارغة اللي هي بون نجمو في الميساج اي ديريكت انيسيالمون نحطو فيد ومن بعد نبدا نخدم على روحي. الخدمة هي شنيا بالضبط باش نباركوري فور اي دو ان الونغ ميساج وكل حرف لازمت نبرانشي على الباسكال كل حرف توا باش نمشي نلوجو في الماتريس كي نلقاه ناخذ لي زانديس نتاعو. دونك
تو سامبلومون نجم نعمل ريشيرش حتى بالبوكل على خاطر نعرف اللي في الماتريس الحرف ما يتعاودش. دونك نجم نعمل بور باغ اكزومبل ما نعرفش نسمي اكس و يكريك دو ا اف فيغ نفس الحكايه كوبي كولي نفس الحكايه باش نعاود نكتبها نسميه يكريك واحد يمشي على اليمين والاخر كولون ونعمل ان بتي تيست سي message de i égale la matrice M1 de xy معناها لقيته. الوغ كي لقيته شنو باش نعمل بالضبط؟ يلزمني ناخذهم نلصقهم للميساج. شنو نقول له؟ ميساج اي reçoit message i بلس x بلس y. باهي اور كو هذا يصير الا ما يكون هو ماهوش اسباس. دونك شنو اللي نجي نعمل؟ هو اللي نجي لهنا شنو نقول له؟ تو سامبلومون سي message de i égale espace. Alors message i reçoit message i plus espace. sinon نولي وقتها نخدم الخدمة هذه. فنرجع لروحي لهنا ainsi import أخرى ainsi import كبير. كملت على روحي الميساج نتاعي مع دونك كنت نجم نعملها اون فونكسيون معناتها مش مشكل. ف remplir message دونك هذه حبيت أمورنا واضحة بريكلا نكلاسيوها في بلاصتها. دونك توا باش نتعداو للرومبليساج نتاع الماتريس الثانية. الرومبليساج تاع الماتريس الثانية فيها ماتريس دو ام دو ميساج اي وكلي. هذا 0 دي فراك remplir m2 var m2 مات 2 قلنا آخر ميساج اي وكلي تيب شين. دونك التعبئة قالك أول ليني دونك بوغ باش ناخو اي بون ناخدو جي باش العباد متدخلش بعضها de 1 à 6 faire M2 في الليني 1 في الكولون جي نصبلو لي دو جي خاطر هما نفس التاي 6 نعمل فامبور على روحي لهنا صابينا الليني الأول. توا باش نمشيو أبارتير من الليني الثاني بوغ اي de 2 à 6 faire pour J de 1 à 6 faire. باش نبداو من الليني الثانية ولي كولون ديما كالعادة من الأول. باهي تنجم تزيد ان كونتور اكس وتقعد كل مرة تاخذ ميساج اي دو اكس وتزيد بلس 1 ولا تو سامبلومون نجم نخدمو ميثود أخرى. كل كاز ام 2 يجي نصبو ميساج اي دو 1 معناها الحرف الأول. الحرف الأول هذاك نفسخوه دونك يولي الحرف الثاني هو الحرف الأول ميساج اي 1 1 pour
troisièmement remplir M2 هذا موديول كمل يا ما تصعبهاش على روحك الحكاية راهو ساهل شو قاعدة نتري ومن بعد شيفري الأخرانية اللي هي معناها مش موديول فيه شارج ولا حاجة باهي ناخدو تري ما فرض عليك حتى شيء ما فرض عليك حتى تري دونك تنجم تخدم أي تري انت حافظه برك جيست باش توظف ما بيناتهم هذاك شنو جيست يلزمك تعمل ديف بروك تريي var M2 ماتريس تاني ناخدو أسهل تري ريبيتي ناخدو فاريابل بوليان initialement à faux اللي هو تري ا ناخدو بوكل بور انا يلزمنا نقارنو الليني الاولانية دونك بوكل بور انا باش نسميها جي دو 1 à 6 فير وباش نقارن سي M2 وانا الليني الاولى دونك ديما 1 جي كاني اكبر من M2 دو 1 جي بلس 1 دونك لهنايا نورمالمون تصير بيرميتاسيون في البيرميتاسيون احنا شنو مستانسين نعمل مستانسين أول حاجة كالفاريابل بوليان هاذيك نقولو رسوا فري معناها فما بيرميتاسيون صارت ومن بعد مستانسين نحطو هاو باش نفسرلك بالضبط مستانسين نحطو أوكس رسوا مثلا ما بيناتهم هما زوز ام دو ان جي و انسي دو سويت احنا تو باش نوليو نهزو في كولون كاملة دونك باش نزيد بوكل أخرى لهنا باش نقولو بور اي دو ان ا 7 فير نولي نهز الكولون كلها نولي لهنا نحطو في بلاصة الان اي يبدل اي و جي ومن بعد ام دو اي جي تاخولي من بعد وفي الاخر يعني ياخو اوكس دونك هكا كملت البوكل نتاعك ولهنا جوست تقولو جوسكا ايكالا فو معناها كيما بديت في ليتا انيسيال كيما تخرج دوزيامون تري دونك متصورش دوفوار اسهل من هدايا معناها سيرتو بروبليم سيرتو نقعد البارتي الاخرانية بالكل اللي هي متاع الشفراج اللي هي هذه معناها ان توا من الميساج المكتوب لهنا نهزو ونحط لهنا باهي انا جوست حاجة بركة ما كي جينا نكتبو في الماتريس ما كملناهاش نسيت في بالي باش نرجع نوريها ونسيت باهي جوست لهنا كي عملت التعبئة متاع الميساج باش نجم نعبيه في الماتريس هذيا انا جوست الموديول هذا نجي لهنا قبل ما نبدا نعبي فيه تبدا اموري الكل واضحة ردو ديفيزيبل على 6 معناتها هنا باش نقولو هاي بلوتو باش تولي دوزيامون هذايا 3 4 باش نقولو دونك longueur message B mode 6 0 faire
message I reçoit message I plus espace. دونك هكا يتولي أمورنا واضحة. معناتها قلت له طونك الميساج ما يتقسمش على 6 نقعد نزيدو في دي سيسباس حتى لين يولي قابل للقسم على 6. باهي يقعد البارتي توا الأخرى بالكل اللي هي البارتي نتاع الشيفرمون هذايا باش نعاود نرجعو. دونك شنو باش يصير بالضبط؟ كي العادة قلنا ناخو من هنا وانا هابط نهزهم الكل. دونك ساهل برشا. وين نجي لهنا ناخد نبدأ نختم على روحي. زيرو ديف شيفري. شيفري تاخد ان ماتريس وترجع شين اللي هي باش تكتب ديريكت في الكبير. برومييرمون واش باش نعمل باش ناخد شين فارغة انيسيالمون فيد واش نعمل pour i de 2 à 7 faire زين نمشي لل 2 لهنا هنا à 7 7 لينيا à 7 نقعد نقول هنا بالعكس نمشي جي خلي لا نمشي جي من 1 ل 6 وبعد نمشي في بلاصة ما تقعد تقلب فيها ما. أنا في بالي باش نقلب لك لي كونتور ما أسهل لك هكا. نمشي لهنا الإي متاعي من 2 حتى ل 7 فير ونقول له سي هاش reçoit سي هاش بلس 2 de إي جي. fin pour deuxièmement chiffrer تاخو سي هاش متاعي. دونك هذا هو الدوفوار جست يقعدوا لي تي دي او ناقصين. أنا باش نكملوهم توا.